سلام عليكم يا حبايبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. ايه رأيكم نحكي مع بعض كده حكاية؟ زمان اتعمل مسلسل لقصة حقيقية اسمه السقوط في بئر سبع، والقصة دي كانت من ملفات المخابرات المصرية، واللي كانوا أبطال المسلسل ده الأستاذ سعيد صالح والأستاذ إسعاد يونس، اللي هم يبقوا في الحقيقة إبراهيم وانشراح. أيوة اللي انتوا شايفينهم قدامكم دول. بصوا بقى، إبراهيم كان معاه إعدادية وكان شغال كاتب حسابات في مكتب مديرية العريش. أما انشراح بقى فكان معاها إعدادية برضه، وكانت عايشة في المنيا. اتقابلوا بالصدفة كده في فرح، يقوم يعجب بيها وبنظرتها في قلب الفرح. بعدها بكام يوم راح تقدم لها، قامت انشراح قالت أيوة هو ده. أهلها قالوا لها لا كله إلا ده في العريش واحنا صحتنا ما تسمحش، ده مشوار بعيد قوي. قعدت تصرخ وترفس وتقول لهم أنا عايزة من ده يا حزنبل. المهم اتجوزوا وقعدوا في العريش وخلفوا 3 ولاد. وفي يوم انشراح قالت له أنا عايزة ولادي يبقوا بريمو في الإنجليش زيك يا إبراهيم. قال لها يعني إيه يا ولية؟ قالت له يعني أنا عايزة ولادي يتعلموا في القاهرة، فأنا بقى هبعت ولادي يقعدوا عند أمك في القاهرة واكلين شاربين نايمين عندها، بس والنبي يا إبراهيم اوعى نكون هنتقل على أمك. وبعتوا العيال يتعلموا في مصر. إبراهيم بقى كان طموح، قدر بقى كده ياخد رشوة كبيرة في شغله، وربنا كرمه بقى يا ولاد واتقفش. المهم اتسجن 3 شهور وطلع رد سجون قد الدنيا. وبعد ما خرج من السجن مفيش بقى شغل ولا فيه فلوس. انشراح مراته قالت له مفيش غير حل واحد، ان احنا نروح نقعد عند امك في القاهرة، بس والنبي يا ابراهيم اوعى نكون هنتقل على امك. في الوقت ده بقى كان نكسة 67 واسرائيل كانت عاملة حظر تجول، كانوا مانعين اي حد يدخل او يخرج من سينا، فهم كده اتحبسوا ما عادوش عارفين يخرجوا. فراح إبراهيم مكتب الحاكم العسكري الإسرائيلي وقال له أنا عايز تصريح سفر للقاهرة عشان مراتي يا عيني حزينة. قام رد عليه وقال له شلومو مدريدش لايح، يعني مش هطلع بره يا بنت. فضل يروح كل يوم وبرضه مفيش فايدة. وفي مرة راح مزعق وعمل لهم قلبان، قلب لهم الدنيا وقام قايل لهم سفروني. فكان فيه ضابط إسرائيلي هناك كنيته أبو نعيم، قال له مالك يا أخ مالك كده يا أخويا؟ قال له ظروفنا وحشة قوي يا زميلي، وقعد بقى يحكي له ظروفه وقد مراته حزنانة نفسها تنزل القاهرة. أبو نعيم عرف إن إبراهيم محتاج فلوس، راح داخله من النقطة دي بقى، راح مديله دقيق وسكر وشاي وشوية حاجات كده، وقال له هحاول أجيب لك التصريح بالسفر. روح إبراهيم بالحاجات لمراته انشراح وكان مبسوط وسعيد. انشراح مراته قالت له انت جبت الحاجات دي منين؟ سرقتها منين؟ رد عليا. قال لها ابو نعيم اداني الحاجات دي. قالت له يا اخويا اوعى نكون هنتقل على ابو نعيم. وفي يوم ابو نعيم استدعاه وقال له ابشر يا ابراهيم اتوافق على سفرك للقاهره، الف مبروك، بس في شرط. قال له انا اخويا شغال في شركه تصدير للخضار والفاكهه يعني، فكنت عايز منك خدمه، عايزك تجيب لي اسعار الخضار والفاكهه من القاهره. فطبعا ابراهيم ما جاش في دماغه خالص ان هما بيجسوا نبضه علشان يجندوه. قال يعني الموساد سايب الحرب وكل هدفهم انهم ياكلوا طبق سلطه رخيص. فابراهيم رد عليهم وقال لهم انتوا عايزين اسعار الخضار والفاكهه بس ولا اجيب لكم كمان اسعار اللحوم والاسماك وكله؟ قال لهم عيني اجيب لكم اللي انتوا عايزينه وعين انشراح، احنا خدامين الجزم. المهم المخابرات الاسرائيليه انبسطوا قوي من ابراهيم وقرروا ان هم يجندوه. تاني يوم راحوا خدوه من بيته وودوه مكتب ابو يعقوب. ابو يعقوب ده ضابط في المخابرات الاسرائيليه. قال له بص يا ابراهيم انت هتشتغل معانا واحنا هنظبطك، وراح مديله $1000. في الوقت ده بقى $1000 دي كانت مبلغ جامد. فابراهيم فرح قوي وانبسط من الفلوس وقام روح البيت جري على انشراح وراح حكي لها كل اللي حصل ووراها $1000، وراح قايل لها ان هم عاوزينه لما يروح القاهره يجيب لها معلومات من هناك. فانشراح قالت له وقفت كده زي الاسد وراحت قايله له اوعى يا ابراهيم اوعى تجيب لهم اي معلومات غير لما توريها لنا الاول واتاكد منها. الموساد الاسرائيلي بقى حب ابراهيم وانشراح وراحوا مسفرينهم كده في اسرائيل في مكان اسمه بئر سبع، واستقبلوهم في المطار ودخلوهم صالة كبار الزوار وادولهم كمان فيلا قعدوا فيها 8 ايام تقولش شهر عسل يا اخواتي. وابراهيم سموه موسى وبقى عقيد في الجيش الاسرائيلي، والست انشراح سموها دينا وبقت ملازم اول. وبدأوا بعد كده بقى يدربوهم على الكتابة بالحبر السري وازاي يجمعوا معلومات وازاي يفرقوا بين الطيارات الحربية وكل حاجة لدرجة ان هم كانوا بيدربوهم ازاي يقولوا نكت على الجيش المصري. وقالوا لهم بصوا لما ترجعوا المطار في القاهرة هيسألوكوا 1 2 3 هتردوا عليهم تقولوا لهم 1 2 3.
نزلوا القاهرة وقفوهم في المطار وسألوهم الأسئلة اللي الموساد الإسرائيلي قالها لهم. قاموا هم قالوا إيه؟ إحنا حافظين الإجابة سبحان الله. قالوا لهم إحنا سافرنا إلى الأردن هربا من الاحتلال في سيناء. إحنا لا ممكن نقعد مع الصهاينة في حتة واحدة وشرف انشراح ما يحصل أبدا. قامت الحكومة المصرية مديالهم شقة وكمان وفروا لإبراهيم شغل وكانوا مبسوطين قوي ومنشكحين. وبدأوا بقى يجمعوا معلومات ويبعتوها للموساد الإسرائيلي والموساد يبعت لهم فلوس كتير وإبراهيم بقى يزداد سعادة والست انشراح هانم تزداد انشراحا، لدرجة إن انشراح كانت بتقعد تتحايل على إبراهيم وتقول له يا أخوي عشان خاطري اكتب اسمي في الجوابات اللي بتبعتها عشان يعرفوا إن أنا بساعدك وإيدي بإيدك في كل حاجة. وبقى فعلا في كل جواب يجي في نهايته ويكتب إن انشراح ساعدتني في جمع المعلومات. والبلية لعبت معاهم واتغيرت الأحوال وخدوا شقة تمليك في الأميرية وبدأوا يبينوا للناس إن هم شغالين في تجارة الملابس والأدوات المنزلية والكهربائية عشان ما حدش يقول لهم انتوا جايبين الفلوس دي منين. وفي يوم من الأيام ابنهم الكبير نبيل صح على صوت خناقهم مع بعض فاتصنت عليهم زيه زي أي طفل مصري أصيل. لقاهم ماسكين كاميرا حديثة جدا أول مرة يشوفها في حياته وإبراهيم عمال يقول لانشراح حطي الكاميرا في الشنطة وافتحي شنطتك كده واظبطي الكاميرا فيها وهي عمالة تقول له ما تتدخلش في شغلي يا إبراهيم. فالواد حب يستفسر راحوا متوهين الواد وقالوا له ده احنا هناخدكم نفسحكم ونصوركم بالكاميرا الحديثة الجميلة اللي احنا شاريينها دي. وبدأوا بقى ايه كل فترة كده ياخدوا العربية وياخدوا ولادهم ويطلعوا كده يتفسحوا ويمشوا قدام المواقع العسكرية اللي على البحر الأحمر. وكل ما يعدوا على موقع تروح انشراح مطلعة الكاميرا كده من شنطتها وتلقط بيها صورتين وتروح مدخلها تاني بسرعة. وإبراهيم يقعد يتحايل عليها ويقول لها علشان خاطري يا انشراح طب عشان خاطر أبو يعقوب طلعي الكاميرا صوري صورتين كمان. تقول له بقول لك ايه يا إبراهيم أنا رجلي حل عليا. وياخدوا بعضهم ويروحوا ويقولوا للولاد ها يا ولاد انبسطتوا؟ يقولوا لهم لا يا بابا ما انبسطناش. يقول لهم خلاص المرة الجاية بقى هناخدكم نفسحكم عند المواقع العسكرية اللي في الصعيد السكة هتكون أطول وتزهقوا وتتخنقوا أكتر إن شاء الله. العيال بدأوا يحسوا إن أبوهم وأمهم اتهبلوا لا بيفسحوهم فسحة عدلة ولا بيصوروهم بالكاميرا الحديثة. فالعيال سألوا أهاليهم فإبراهيم قال لهم اوعوا تكونوا مفكرين إن العز اللي احنا فيه ده من شغل العرة ده في ناس تانية بيحبونا وعايزيننا دايما مبسوطين وهم إسرائيل. فرد عليه نبيل ابنه وقال له أنا مش هبلغ عنك يابا. تدري ليش؟ لأنك ما كذبت علي. لدرجة إن الأولاد كمان بدأوا يتجسسوا مع أهلهم وفعلا ولاد انشراح كانوا هم السبب في اغتيال الفريق عبد المنعم رياض. ونعم التربية يا انشراح الكلب. وفي يوم دخل إبراهيم على انشراح مبسوط جدا قال لها يا انشراح أنا بلغت عن مخبأ للفدائيين. فانشراح اتخضت قال لها الموساد بعت لي مكافأة مالية كبيرة جدا. قامت انبسطت انشراح فسأل انشراح وقال لها هو احنا كده يا انشراح بنخون بلدنا؟ الشك هيموتني يا انشراح. قالت له ياه سؤال متأخر قوي بس احنا يا ابراهيم ما احناش خونة عشان 3 أسباب. أول سبب ان هما كده كانوا هيوصلوا لمكان الفدائيين. تاني سبب بقى ان حد غيرنا كان هو اللي هيبلغ وكان هو اللي هياخد المكافأة. تالت سبب بقى وده المهم ان انا بحب الفلوس قوي. قال لها اقنعتيني يا انشراح. بعد كده بقى حصلت ايه حرب 6 أكتوبر وكان إبراهيم وانشراح ما بلغوش الموساد بأي معلومات. فبعد الحرب جالهم جواب من الموساد بيقول لهم ان هم لازم يسافروا ضروري جدا عشان في اجتماع مهم. فإبراهيم قال لانشراح هينفخونا. راحوا هناك عملوا لهم تحقيق قالوا لهم ازاي ما تبعتولناش اي معلومات عن الحرب. إبراهيم قال لهم احنا اتفاجئنا زيكم بالظبط ما كناش نعرف اي حاجة. الجيش المصري كان بيرتب للحرب في سرية تامة والضباط الكبار كانوا بيعلنوا ان هم عايزين يروحوا يعملوا عمرة كنوع من التمويه عشان اشكال إبراهيم وانشراح. إبراهيم قال لهم احنا عرفنا قبلها بفترة صغيرة جدا بساعات ومفيش معانا جهاز حديث عشان نقدر نتواصل معاكم بسرعة. فالموساد قرروا ان هم يدوا إبراهيم وانشراح احدث جهاز لاسلكي في العالم ودربوهم عليه وقالوا لهم لو قلتوا لنا ميعاد الحرب اللي مصر هتعملها المرة الجاية هيبقى لكم مكافأة كبيرة جدا. إبراهيم وانشراح رجعوا مصر عادي جدا من غير الجهاز وقالوا لهم هنوصل لكم الجهاز الكيلو 108 السويس. وراحوا النقطة اللي هم حددوها لهم بدأوا يحفروا لحد ما لقوا الجهاز وخدوه وروحوا على البيت ولسه بيفتحوا الجهاز عشان يبعتوا منه أول رسالة لقوا الزرار بتاعه مكسور. قالت له بص يا إبراهيم طنش خالص ونحاول نبعت زي ما اتعلمنا قبل كده. فضلوا يجربوا بس منفعش. قالت له خلاص يا إبراهيم أنا هخطف رجلي كده لحد تل أبيب أجيب زرار جديد وارجع على طول.
قال لها ما تعوقيش يا وليه. قالت له وحياة ابو يعقوب ما تقلق ابدا عليا. وسافرت انشراح. المخابرات المصرية في الوقت ده كان عندها جهاز روسي حديث اسمه صائد الموجات، فاصطاد الموجات بتاعت الجهاز اللي كان مع ابراهيم وانشراح. لما كانوا بيحاولوا يبعتوا منه الرسالة هجموا على بيت ابراهيم، فتشوه لقوا الجهاز ولقوا الكتاب بتاع فك الشفرة. ابراهيم قال لهم هو انتوا عرفتوا؟ انا اسف. اخدوا ابراهيم وسابوا قوة استنت في البيت مع الولاد عشان يستنوا الست انشراح. رجعت انشراح من السفر، دخلت البيت لقت الضباط في وشها، والمخابرات المصرية راحت واخدة الزرار الجديد وخدوا الجهاز وراحوا باعتين منه رسالة لإسرائيل. قالت لهم ميرسي جدا على الجهاز الجديد وكتاب فك الشفرة. أخدوها هي والعيال وحققوا معاهم كلهم واعترفوا كلهم، واتحكم على إبراهيم وانشراح بالإعدام وعلى نبيل ابنهم الكبير بالأعمال الشاقة، والاتنين الصغيرين في الأحداث عيلة مشردة. العيال قدموا لأمهم التماس، وإسرائيل بعتت التماس إن هم يبدلوا الأسرة القذرة دي بجنود أسرى من حرب أكتوبر. المهم راحوا عدمين إبراهيم وانشراح، خففوا لها العقوبة من إعدام لمؤبد، ومن مؤبد ل17 شهر، وراحوا قالوا لها الالتماس بتاعك اتقبل وخلاص هتخرجي بإعفاء من الرئيس السادات بنفسه، بس انت ليكي زيارة دلوقتي من ولادك هتطلعي تشوفيهم. قالت لهم لا، انتوا بتضحكوا عليا، لما انا هخرج بتوروني ولادي ليه؟ انتوا اكيد بتحققوا لي امنية قبل الموت، انتوا اكيد هتعدموني زي ابراهيم مش كده؟ ولكن صدقت مصر وطلعت انشراح من السجن. وطلعت انشراح في لقاء مع الفنان الكبير سمير صبري في برنامج كان اسمه النادي الدولي، وأبدت ندمها جدا وقالت أنا هكمل حياتي في مصر، وإنها عايزة تعمل أي حاجة تكفر بها عن ذنبها. تقوم إيه؟ تاخد ولادها الموقوسة وتطلع بهم على إسرائيل. ونعم القرار يا انشراح الكلب. راحوا إسرائيل وغيروا أساميهم، ويقال إن هم اعتنقوا الديانة اليهودية. وزي ما كان الموساد الإسرائيلي دايما بيوعد الجواسيس بتاعته إن هم لو اتمسكوا هياخدوهم ويعيشوهم عيشة كريمة، كان فيه معلومات بتقول إن الست انشراح هانم كانت شغالة هناك دادة في الحمامات، لكن كانت مفكرة إن هم هيعينوها رئيسة الوزراء. ما هو ده مكان أمثالك. وقالت إن هي نفسها لما تموت ترجع تدفن في مصر، ولكن يا حسرتاه يا ويلتاه يا كلبتاه، اتولدتي مصرية مسلمة ومتي إسرائيلية يهودية وخلصت الحكاية. بس والنبي يا اخواتي اوعى كنت قلت عليكم، وإن شاء الله أشوفكم في حكاية جديدة. إيه رأيكم في القصة دي بقى؟